صباح الخير، كيفكن يا أحلى متابعين؟ طمنوني عنكن، شو أخباركن؟ بتمنى تكونوا كلكن بألف خير يا رب. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، رح اخدكن معي رحلة كتير حلوة ممتعة، بنبسط كتير مع بعض. مثل ما شفتوا بأول الفيديو نحن رايحين عالشام، رايحين سياحة، نورجيكن معنا الأجواء الحلوة وتنبسطوا كمان معنا. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوا تحطوا لايك واشتراك بالقناة وتعليقات حلوة مثلكم. هلأ اجينا على أكبر وأحلى مول بالشام، هاي مدخل المول، هاي ميلا مع ستة وبيت خالة. مبسوطة ميلا، بتحب تطلع مشوار. ميلا شافت الألعاب وطار عقلها، صارت بدها تشتريهم كلهم. شو ميلو، عجبتك السيارة؟ يلا هلا بنفوت لجوا ونشوف شو في أغراض. هاي كمان المحل من برا، شوفوا هذا الكرسي، الأغراض معهم حق الأولاد، يعني لما يشوفوا هيك كلهم حاطينهم قدامهم فأكيد بدهم يصيروا بدهم يشتروا من الكل. ميلا بتحب الطابات كتير، هون عم تاخدها مفكرتها ما نعرف أنا ورا البلور. يلا هلأ بنفوت لجوا ونصور المحل. شوفوا هدول شو cute حلوين. هي المحل من جوا. ميلا لقت حلمها، أكتر شي بتحبه هن الطابات، طار عقلها فيهم. يلا ميلا اختاري لعبة وحدة. مليان مليان غراض، سيارات وطابات كراسي. هون عمتها جابت لها لعبة هدية، صارت بدها إياها تفتحها وقتها. هاي هون ميلا بدها تفتحها. هذا لوح بيجي معه قلم ونكتب عليه، بتعلم منيح، يعني بتعلم فيه الكتابة وبتكتب وبترسم. لساتها صغيرة بس تتعلم عادي، هو منيح لعمرها بفيدها. مين ما كان عنده مثله؟ أنا كان عندي نفسه تماما، بس ما بعرف شو صار فيه. أكيد كسرته. كنت كتير حبه وأتعلم وأرسم عليه وانبسطت فيه، بس ما بعرف وينه هلأ. أنا حبيته لميلا لأنه كتير ميلا بتضيع وقتها على الموبايل، فهيك بتقعد تتعلم وبترسم أحسن ما تلعب على الموبايل وعلى اليوتيوب. كتير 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 متعلقة بالموبايل. إن شاء الله ما تمل من هاللوح بعد يومين. يلا هلأ رح أعملكن جولة بالسوبر ماركت. هذا أحلى قسم بالنسبة إلنا، أكلاتنا الطيبة، كيكات المخبوزات كلها كلها بشهي. هون قسم الأطفال، روح قلبهم هالأكلات. ميلا بس شافتهم صار بدها تشتري كمان منهم كلهم. هون ما شاء الله كل شي موجود، تشكيلة واسعة من كل شي. كانت ماما هون عم تجيب مكدوس نجربه لأول مرة. هون حبيت صور لكم ميلا ويوسف شو عم ساووا، قال عم يرقصوا، لا مبسوطين. ضحكوا العالم علينا. ميلا شوف هالرقصة، فاكرين حالهم مدينة ملاهي. يلا ميلا روحي. ميلا صارت تبكي حتى جابت مصاصة، لا وصارت تتخانق هي ويوسف عليها كمان. يا الله الأولاد كيف عقلهم صغير، هيك تخانقوا عليها. ميلا سبقتنا بدها تروح هي تختار المكان. يلا ميلا اطلعي بسرعة، نقي لنا طاولة حلوة. ضيعنا ميلا ويوسف، لقيناهم هون تحت الطاولة لاحقين القطة كمان، جننوها للقطة. يلا بكفي اتركوها وتعوا معي. أخيرا اخترنا هي الطاولة لأنه هنيك فيه شمس فكان شوب، اخترنا هون أحسن شي. هي السوفة عم يلعب. أحلى شي ميلا عم تعيط لخالها، رح يجيب الأكل وهي بلشت تعيط له ماس. حرق حريشة. ميلا ما عادت تحل عن القطة، جننتها. لا وهديك قاعدة عادي ما أنا خايفة منها، كأنه القطات بيعرفوا إنه هذا ولد صغير ما بيخاف. لا وعم تسألها وين ماس وين ماس. الله يحميهم كلهم. والله الأولاد كتير انبسطوا مع بعض، حبوها كتير لميلا، صاروا يودعوها، ما بدهم يانا نتركهم ونروح. حتى ميلا كمان صارت تبكي، ما بدها، ضلت عم تلعب معهم، كتير انبسطوا. الله يخليهم لأهلهم.